متابعينا الأعزاء، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة مع تفعيل زر الجرس كي يصلكم كل جديد. توقعت مصالح الأرصاد الجوية قدوم اضطراب جوي نشيط الفعالية مصحوب بتساقط أمطار رعدية وثلوج على الولايات الشمالية بداية من الغد. وحسب توقعات النماذج الرقمية، فإن أمطارا رعدية وثلوج ستكون أكثر غزارة على الولايات الغربية والوسطى إلى غاية يوم الأربعاء. وأضافت ذات المصالح أن الثلوج ستكون متوقعة على المرتفعات الغربية والوسطى، والتي يتراوح علوها ما بين 700 و 900 متر. كما أن الأمطار ستخص الولايات الغربية والوسطى، وكذا ولايات سكيكدا وعنابة وقسنطينة وسوغهراس وتبسة وباتنا. وتساقط الثلوج سيكون بداية من صبيحة غد الاثنين على مرتفعات ولايات تلمسان، سعيدة وتيارت وعين دفلة والبليدة والمدية، بالإضافة إلى ولايات تيسمسيلت وتيزي وزو والبيض وشمال الأغواط والنعامة وسطيف وبرج بوعريريج وبيجاية والبويرة وميلة وباتنا وخنشلة وسوق هراس. أعزائي المتابعين، لا تنسوا أن تشاركونا بآرائكم في التعليقات حول هذه الأخبار المهمة.